God، نهر الدجلة. My baby، my love، my husband، good morning. Oh، good morning my love. حبيبي، أحلامك سعيدة كانت؟ جدا. يلا خذ لك shower وتعال، الإفطار حاضر. Oh، one minute. Okay. جاي. Okay. Okay. Oh yes. Oh no. يلا حبيبي، خلي المنديل. شلون علمتك؟ Hello. Hello. Welcome on with you on this you. اليوم عندك اجتماعات كثيرة. Oh، nice. Hello بابي. بعد 3 ساعات المحاضرة، ليش قاعدة من وقت؟ كنت بالدرس الخصوصي. Wow. عندها درس خصوصي English. شطور. بس حبيبي. Thank you. قطعة واحدة. Okay. وهذا طروشي صغير. Okay. أعطي للبنوتة. My baby، زيتون واحد. Okay، كلش كافي للمعدة، كلش زين. Okay بابا. حبيبي، شوكت تسافر انجلترا؟ Oh no، you. موسكو. موسكو the window. الدنمارك. دنمارك يمكن يا اروح يا ما اروح. المهم شعجب حبيبي مالك music يونس عبودي، قصدي يعني فيروز. My baby، هذا music. Hello، hello. بعد مشاويرك وين؟ يعني للقيارة، قصدي تايلاند و نيوزيلندا. حبيبي، هذا الطباخ خصيصا سواها إلك. Thank you. ماما حبيبي، اكلي ماما، اعطيها جبن. Yes، okay. بعد يا حبيبي، كان مفترض اليوم انت عندك مؤتمر مهم مع مجموعة من شركات الاستثمار. Oh no، حبل انشر عليه هدوم. Yes، okay. حبيبي، خذ من عندي هذه السندويش الصغير. Okay. Oh my baby، the sandwich نو لفه. ماما، اريدك اليوم طلعين درجات كلش قوية، ما اريد خالاتك يحجون ويشمتون بينا ولا عمامج، اهم شيء عمامج. استبيحكم عذرا، اني انتقل لاتناول بعض الملابس الازياء لاذهب الى دوامي. خذ بالك على حالك. Okay madam، my love. My my husband. love، my love بابي، اشتهيت فشي بس ما اقدر. حبيبي، قول لي الطباخ موجود. No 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 no. يلا ماما، اكلي افطارك حتى وديك، الباص راح يجي. عبالي باللعبه وانكسرت. واحد ينام نص الطريق. رزاق، رزاق، ولك اي تقعد. شكو؟ ولك قوم، الساعة 8 الصبح. يا 8؟ 8 الصبح. يا صبح. غير مو عندك دوام. 8 شنو؟ 8 الصبح. ليش ما قعدتنا من وقت؟ بالبداية اغسل وجهك، بدي اغسل وجهك. اغسله بالوزاره بعد ما نحق. اقول لك اليوم الرواتب، جيب وياك اللحم وجيب وياك عدس على مود اوكل هذا، وجيب وياك تمن وشكر وطحين، ماشي؟ إيه. هاك هاي من سترتك ومر على امي. شوف القميص، شوف القميص، قلت لك كوي كوي، اعطيني القندره. يلا. قلت لك كوي القميص. ايش تكوي القميص؟ ايش تسوي انت؟ اواخر التعقيد من عنده. ليش ما اعطيتني كان كويته على النار؟ قلت لك قبل لا انام كوي لي القميص قبل لا. يلا يلا يلا. ترى الحكي بيناتها الساعة 9. يا 9؟ 9 الصبح. اليوم انا على والد والديكم تأخرت على الدوام. ها جوارب مال البارحة؟ اي. اقول بايتات. موتيني. تعال اخذ حذائك. شنو هاي؟ الصبات مو قالوا شالوها، شنو هاي الصبة باقي؟ رزاق تغسل وجهك رزاق. يا شنو؟ باردة تقتل برا. عد اغسل وجهك، شنو هذا وجهك؟ وجهي؟ اي غسله. ما لحق اغسله بالوزارة، بس ماكوش برد، جاي تمطر دبب. دبب؟ ايه. يلا لا تتاخر فدوى اليوم، زين؟ هذا ليش نايم؟ ايه وليك انت قومي لحبويني، قوم قوم قوم، قاضيها بس نوم ولعب، قوم قوم عندك مدرسة. يا مدرسة، المعلمة قالت لنا باكر ما اجي مريضة. معلمة قالت لي، ايش قالت لك المعلمة؟ ما قالت مريضة ما اجي. هم ذول المعلمين والمدرسين بالمدارس قاضيها كلها تيم بالباب جو، عارفين الطلاب كيفهم يروحون. قوم قوم لك قوم، والله قلت قوم طالع على ابوك. قوم.